السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ بخير على خير؟ كنتمنى تكونوا بخير وفي احسن الاحوال ان شاء الله. هاد النهار جيتكم مواضيع جديده، كنتمنى ان هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، كنتمنى انكم تفرحوني باللايكات ديالكم. شكرا لكم بزاف بزاف بزاف. كما وعدتكم قلت لكم غادي نشارك معكم اي حاجه، ولكن malheureusement زعما هذا الفيديو صورته مده طويلة وماشي مشكل. المهم شي اسبوع ملي صورته، قلت هاد النهار غادي نشارك معكم هاد الفيديو. ما كيهمش زعما انا كنت تبارطاجيوه ولا انا كنت ديروا لايكات او انكم شي حاجه. المهم اهم حاجة انني نوصل لكم المعلومه. وهذا الفيديو ان شاء الله كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. كما كنت كنهضر لكم في الاول، كما عاودت لكم مزيان، بانه انا جيت هنايا على قبل وليداتي اللي عندهم الجنسيه. غادي نهضر معكم هذا الموضوع، غادي نوصل للدار، غادي نشرح لكم كيفاش الامور، كيفاش داز الامور. كما كتشوفوا حنا حدا البلديه، غادي نشارك معكم اي حاجة وما تنسونيش بالدعم ديالكم. شكرا لكم، بقاو معايا. المهم البنات، كما وعدتكم قلت لكم غادي نعاود لكم اي حاجه. وصلت للدار دابا. هذا النهار غادي نشارك معكم الفيديو كان قبل، يعني داك الفيديو لما كنت حدا البلدية كنت باغا نحطو لكم في ديك المده، ولكن للاسف حتى انا الظروف ديالي، حتى انا الشغلات ديالي، حتى انا والله ما عندي الوقت باش واحد ما يكذبش على الاخر. يعني وليداتك، المدرسه، سيري ديري الخدمة ديالك، رجعي للدار، سيري تقداي، ما كتوصليش. وقلت غادي نشاركها معكم هذا الفيديو. المهم كما كتعرفوا كنت وعدتكم بانه غادي نقول لكم شنو درت وشنو ما درتش. تما حدا البلدية كان مفروض يعني نمشي نشوف شنو غيجاوبوني. كانت سالت المدة ديالي ديال 6 شهور وانا دافعه، يعني كما قلت لكم في الفيديو الاول، كانت 3 شهور الاولى باش تجمعي فيها الاوراق، كتسالي ديك 3 شهور تكوني دفعتي الاوراق باش تبقى ديك 3 شهور الثانية ال trámite، يعني كتستناي فوقاش يردوا عليك واش مقبول ولا مرفوض. هنايا كما كتعرفوا عندهم واحد القانون، عندك 6 شهور، غير كتسالي النهار اللي كتسالي فيه 6 شهور، يعني par exemple انا سالات لي في 22، نهار 23 عندي الحق نمشي للبلديه نقول لها بانه ما عنديش الجواب على يعني على الاخر ديالي، على الاوراق ديالي. هادشي اللي كاين. ولكن malheureusement يعني كاينين شي حوايج اللي كاينين بعض الناس، بعض اليوتيوبرز الله يهديهم، كيعطيو معلومات خاطئه. كاينين بزاف بزاف بزاف، ردوا البال. يعني من هاد الناحية ردوا البال. حتى انا عانيت بزاف، وحتى انا كنت كنشوف الانترنت، حتى انا كنت كنسمع الناس، وكان عندي غير خويا اللي كيقول لي هادشي اللي كيقولوه راه ماشي هكاك. يعني بنادم راه هنايا كاين القانون، une fois كتوصلي المدة ديالك كيعطيوك وراقك. هادشي اللي قال لي خويا. المهم كما كتعرفوا بانه مشيت داك النهار، انا مشيت نهار 22، en fait مشيت 23، مشيت نهار 22، مشيت عندهم قلت لهم صافي، يعني المدة ديالي راه هاد النهار اخر اجل. قالت لي هي خص نستناو حتى الليل، ممكن يكون شي رد، يعني نستناو حتى الغدا 23 حتى 12 الليل، ممكن يكون تماك الرد. صافي داكشي اللي درنا، ما كانش الرد. قالت لي اذا ما كانش الرد في هاد العشيه، غدا في الصباح جيبي فوتو ديالك واجي. هادشي اللي كاين. صافي انا استنيت ديك الليله، ما كان حتى شي جواب. غد لي في الصباح 8:30 مشيت عندها، ديت التصويره ديالي وديت كنظن 23، المهم بين 23 27، ما عقلاش، 23 الاورو ليا، 23 اورو الزوج ديالي، 23 اورو كذلك، المهم نفس الثمن. مشيت تما درت البصمات ديالي، تما درت البصمات والحمد لله. واحد 8 ايام، يعني اسبوع، وصل لي الكود للدار. مشيت هزيت la carte ديالي، و la carte ديالي الحمد لله فيها 5 سنين. يعني la carte اللي كيعطيوك على ولادك اللي عندهم الجنسية فيها 5 سنوات. حاجة زوينة زوينة بزاف، يعني مزيانه. ولكن ما تفرحوش بزاف لان المعاناة جاية موراها. عندك 5 سنين ديال الصبر، 5 سنين ديال الخدمة خصك تخدمها، 5 سنين. وانا بالضبط كما قلت لكم كنبحث في هذا الشيء وكنشوف ال YouTubers، كنسول، كنسمع لهم. والله العظيم الا كلشي اللي سمعته كان خطا. ومشكلة قنوات كبارين، للاسف قنوات كبارين كيقولوا شي حوايج اللي هما خطا. باش بنادم يهز المعلومة خص يمشي لعين المكان، خاص يمشي بالضبط فين كيعطيو المعلومات. وفين هنايا بالضبط كيعطيو المعلومات؟ اي معلومة محتاجها كتكون في البلديه. هادشي اللي كاين. وكما قلت لكم 5 سنين. علاش قلت لكم 5 سنين د المعاناه؟ سمعت واحد ال YouTuber قال لك المساعدات تقدري غير كتهز الاوراق عندك الحق في المساعده، غير كتجي لهنا لبلجيكا عندك الحق في المساعدات وكيعاونوك. المساعدات يعاونوك، ولكن كتخرج على وراقك. 5 سنين الاولى قول بحال preuve، بحال امتحان، كيشوف واش تطلب شي مساعده، كيتاكدوا منك واش يعني واش خدام، واش actif. هذيك 5 سنين بحال contrôle ليك، كيديروا لك un contrôle. اذا مشيتي درتي طلبتي المساعدة وما لقيتيش الخدمة ومشيتي طلبتي المساعده، راه ال5 سنين الثانية راه ما غيعطيوها لكش، غيحيدوا لك الوراق. اي نوع من انواع المساعده، كيف ما كانت نوع من انواع المساعده، راه ممنوعه. واخا مشيتي للطبيب، بحال انا ديك المرة مشيت للطبيب، درت بنتي، المهم حيدوا لها الضفار بالعمليه. قالت لي واش نعيط لك l'assistance sociale باش تعاونك؟ قلت لها non. قالت لي علاش؟ قلت لها عندي seguro médical. قلت لها انا جيت اصلا بال seguro ديالي médical وجيت، يعني ما عندي مشكل. ولكن كاينين الناس اللي مساكن ما عارفينش هذا الشيء، كيجيو كيطلبوا المساعده، كتقول لهم واش نجي لك assistance sociale؟ كيقولوا si oui. et après كيكون عندك المشكل ديال انه طلبتي مساعده. وانا كنصح، هذه نصيحه، يعني انسان من كيجي هنا لبلجيكا ال5 سنين الاولى ما يقربش المساعدات. 5 سنين الاولى يستغلها، يستغلها بزاف د الحوايج. راك عارفين هنايا 5 سنين الاولى عندك الحق في الجنسيه، عندك الحق في بزاف د الحوايج، ولكن 5 سنين الاولى خاصك تكون واعي و intelligence كما كيقولوا، انك تدخل في سوق العمل، انك تدخل في des formations. انا vraiment باغا ندير شي formation، ولكن vraiment والله العظيم الوقت والو، وخاصني نمشي للبلايص. دابا راكم عارفين الدخول المدرسي، عاد ندير لكم فيديو على الدخول المدرسي، لان vraiment كل نهار كنقول دابا ندير لكم فيديو الفرق بين اسبانيا وهنايا. المهم هنا بلجيكا راه كاينين جوج، كل واحد والقانون ديالو. كما قلت لكم في الاول، ممكن الجهة ديال الفلامانيين تلقاو، يعني تلقاو الوراق trámite دغيا، ولكن les rendez-vous داكشي كيتعطلوا. هنا لا، ما كاينش rendez-vous، هنا كتمشي للبلديه directement كيعطيوك وراقك صافي. هنايا كما قلت لكم هادشي اللي كاين. ودابا راني في ال trámite ديال ولدي، اللي ولدي الاخ يعني الثالث، ما عندوش هو الجنسيه، راني كندير له الوراق. جا عندي l'agent de quartier et tout. المهم هذه راني في الاجراءات ديالها. من بعد ان شاء الله مع المدة بغيتو انكم نعاود لكم نقول لكم شنو درتو، شنو ما درتش، اي حاجة كتسولوها حطوها لي في ال commentaire. انا اهم حاجة عندي نعطيكم النصيحه: تبعدوا على المساعدات في 5 سنين الاولى، وانه اي حاجة بغيتو تسولوها سيروا لعين المكان سولوا عليها بالضبط. وانترنت عطى الله الخير، كاين الجوجل، جوجل كتكتب المعلومة كتعطيك معلومة صح صحيحه وما كتلقاش حتى شي مشكل. وهذا هو الفيديو ديال هذا النهار. شكرا لكم بزاف بزاف، وباركوا لي في التعاليق ديالكم. مع السلامه، الفيديو الجاي ان شاء الله.